موظفين. الو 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 الو، تي وينك؟ الو يا ولدي، الو. تجاوب. الو الو zapping، الو zapping، الو zapping. الو. الو، عسلامة. مرحبا. اهلا بيك، منال عمارة هيك معايا ولا؟ تفضل. مرحبا بيك، وينك يا فنانتنا؟ الحمد لله. شنو احوالك؟ لاباس عليك؟ تفضل تفضل، شكون معاه؟ عندي برنامج ان شاء الله كنت تعاوني فيه، انا نعرفك برشا spontanée، فهمتني؟ عندي مقترح ان شاء الله تعاوني فيه. تفضل. باهي يا لله، انا على بالي تغني انت في الحفلات الخاصة هيك ولا؟ اي. باهي، انا عندي حفلة spéciale، الريق نتاعي شاح واني نلوج شكون اللي باش يحفلها لي كيما انا نحب. انت تو عامل ال buzz في تونس، حبيت ولا كرهت، وتستاهل مش مزية. انا خوك فرحت، لكن فرحي هذا مش كيما فرح الناس الكل. انا سمعتك اللي انت تنجم بتغني في الطلاق. انا نتاع مهرجانات وحفلات خاصة و anniversaire ات و mariage ات واللي تحب انت، كل شيء. انا وين فما جو وين انا. استدعوك مرة للطلاق ولا حاجة؟ طلاق، اي، وقت اللي مرة بداو يعملوا حفلات، بداو يعملوا حفلات طلاق في تونس. ليه، مازلت ما كان فما شكون يحب يحتفل، ما يصيرش. لا لا، هو ينجم انت يستدعوك العرس ويتحول للطلاق. انا نحب نعمل حفلة نتاع طلاق، اكشي مستعدة تعاوني فيها المشروع؟ كنت تعطيني مرتك تكلمني نعاونك. عليه مرتي. طلقني خذ الدبلج، طلقني هيا خذ الدبلج، طلقني يا راجل ما تعجبني، هيا خذ الدبلج. تحب نعديها لك؟ ايه، هي تكلمنا فيها، تصرح لي باش نغني في كلام عندي. واحنا حتى الطلاق نتاعنا انشا راهم بالتراضي متفاهمين. احنا متفقين على كل حاجة. هي فرحانة واني فرحان. ما دام الطلاق نتاعكم انشا، كي تكلمني كي تقولي ما يصيرش غني لا في نقص نغني لكم برشا ما غنيش. نعم يا اختي. يعني هاو مش نجرب نعديها لك باش ندلل عليك في حوايج. الدليل مثلا تو هذاك الفلوس وكذا، خاطر هي نتاع ساعتين مش برشا، فهمتني؟ تو نتفاهموا فيه الموضوع هذاك، انا نعتبره ثانوي عندي. مثلا انك الاغنية نتاعك نتاع البخوخ مثلا نحب شوية تحوير. نعمل لك البخوخ، نعمل لك البخوخ. فهمتك، تعرف كيفاش؟ اي. تعرفك روبه مروب نتاعي ومشي غني انت كيما تحب انت، هكا عندك تنعطيهم لك les instrumentales الكل، غني عليهم انت كيما تحب. يا شماتة ابله زازا فيا. هاوش نعدي لك المراة، والله المراة حتى كي مش نطلقوا واحنا مشروع، معناها مازلت juste الجلسة الاخ متفاهمين اصحاب وفا المكتوب. فهمتك. هاي مش نعديها لك، هاي معاك يا منال، هاي. الو. مرحبا. oui، عسلامة منولة، ça va؟ الحمد لله، عايشك. شنو احوالك؟ خبيعة. اسمع، راهو normal احنا هكا ولا بالحق متفاهمين، معني باش نطلقوا بالتراضي وما فما حتى شيء معني. لماذا لا تعطيه الفرصة الكافية لكي يثبت وجوده؟ أيوة. وماذا بينا نعملوا حفلة هكا، حاجة تكون واو في تونس. الحمد لله، أخيرا هتطلع. فهمتك، جيب راغب علامة وخيتي على جيب فين؟ ليه بك انت en plus سمعت عندك اغنية جدد وكل، surtout بزنيس، خاطر تخرج على فما واحد تخرج عليه، ماذا بيا معني يكون عندنا احنا scoop. فهمتك، ولاش تحبني نقولك؟ اي، كيفاه تو معني نتفاهموا في السوم وتقول لنا وقتاه و disponibilité نتاعك. نقول لكم وقتاش باش تطلقوا. ليه، احنا c'est bon معني متفاهمين، juste disponibilité نتاعك، معني نعرفوك ديما occupée وكل. فهمتك، ديما occupée كيما قلت انت بالضبط. منال انت بربي ماكش ديما تخرج لامريكا على بالي، ما نعرفش انا juste باش نشوف معناها على الوقت وقتاش تنجم نلقاو فيك الفضاء، خاطر باش نعملوا des invitations، احنا نحبوا نعملوا ال buzz. في بلاصة نعملوا حفلة نتاع طلاق هكا، كملوا اعملوا شهر العسل تاع طلاق، اجوا ناسكم معايا لامريكا نعمل لكم سهريه غاديكا، ما كنتم تحبوا حاجة واو، تعملوا حاجة واو بالقوي. اي، وتذرينا في ال prix منال. خويا اسمعني، اللي هي شوية راني ما تعليش برشا وقت، عندي برشا خدمة، نفسك بمرايتك تحفونه ودار فيها تحفونه برشا في بلادك ما تعلقهيش. الو. الو. يا منال بربي اصبر عليا شوية وبرا، مش باش ناخذ من وقتك برشا. فهمتك. الله يخليك، نتفاهموا في التفاصيل الاخرى وكهو شوية برك. بطلت انا ما عادش نغني. لا لا لا، على خاطري ازم اعمل finish معايا اني، بطل ما حطني باش نبطل ما عادش معرس زاد. كله عزيز.